حين أقول غزة أحاول استعادة ذاكرتي لأعيد لمدينة الحياة من جديد لقد كانت غزة وما زالت كالعنقاء تعود من جديد بعد كل موت ودمار تحب الحياة وتعرف جيدا كيف تستعيد ذاتها أعود إلى حديقة التي تركتها قبل أربع سنوات أجلس في أرجوحتي تحت العريشة المصنوعة من سعف النخيل أشجار البرتقال والليمون والزيتون واللوز تحيط بي من كل اتجاه نسيم بارد منعش نتسلل عبر أوراق الأشجار حديقة في بداية الربيع جنة خالصة حين تبدأ زهور الليمون والبرتقال في التفتح وتملأ الجو بإطر لا يمكن وصفه جمال خالص من اللون الأبيض الصغير الممتزج بحلاوة الرحيق وعثر من الجمال والروعة حد أنني لم أتمكن من وصفه يوما حين أذكر غزة تهب علي تلك النسمات المنعشة بذاك العبير الملائكي هذه غزة مدينتي التي أعرفها جيدا وسأظل أذكرها هكذا بشوارعها الواسعة منها والضيقة بالحارات القديمة في وسط المدينة بتلك البيوت التي يبلغ عمرها أكثر من مائة عام البيوت القديمة في غزة كانت تبنى من الحجر وكانت دائما دافئة في الشتاء وباردة في الصيف شاطئ البحر برمله الذهبي اللامع وتلك الأصداف التي تنتشر عليه لا يوجد غروب أجمل من غروب الشمس على شاطئ بحر غزة حيث يمتزي دفء اللون الأحمر للغروب بمياه البحر الزرقاء مخلفين لوحة رائعة من الألوان والجمال هل يمكن لكل هذا أن يختفي إنني واثقة أن غزة حين تستعيد حريتها ستستعيد كل هذا الجمال من جديد لأنها مدينة الجميلة التي أعرفها جيدا ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر